السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كاع راكم لاباس، كاع راكم بخير، كاع راكم غاية. عندي بزاف ما هضرتش معاكم، واليوم جيت نهضر معاكم و en même temps جبت لكم السكنة اللي كريتها في جيجل. عندي هذه السمانة راني كنت في جيجل، قعدت تقريبا 10 ايام. Alors جبت لكم، صورت لكم الدار اللي كريتها باش تشوفوها، بالك تعجبكم، بالك تروحوا، بالك on sait jamais. L'essentiel هذه هي الدار اللي كريتها. هنا هذيك هي الدخلة، و دوك تشوفوها كيفاش دايرة. ما شاء الله، زعما دار مليحة، فيها كل نقية. واللي عجبتني بزاف في هذا الدار، دار نقية. يعني بالك هذا العام، كما قلنا هذا العام، العام الاول اللي بدا يكري فيها. ها هي كما هذه، كاين la chambre تاع الاولاد. هذه البديه، هذه la chambre تاع الاولاد، فيها زوج تاع الكنابيات السرة، وكاين ثاني فيها بلاكار. هاد البلاكار زعما كبير كاع من الفوق حتى لتحت، ديروا فيه كاع واش بغيتو، صوالحكم وكلش. فيها même وين تعلقوا الكسوة مور الباب ثاني. ومن هذا la chambre كاين ثاني هذا الكوزينة. كوزينه هي مفتوحة على هذا ال hall. هذا ال hall ولا كيما نقولوا un séjour، ولا داير فيه زوج تاع les canapés ثاني، زوج بلايص، زوج سره تاع الاولاد ثاني، ولا اللي بغى يرقد فيها. كاين هذا الفريجيدار جديد، كل شيء جديد. هي اللي فيها هاد السكنه، l'appartement جديد، في كل شيء، صوالح اللي فيها جدد، زعما ما كاش حاجة تبان قديمة ولا لا، كل شيء جديد. الكوزينة ثاني كما راكم تشوفوها، هي كما هذا اللي راني نصور فيها دروك. راني نصور فيها كي جيت خارجه، نهار اللي جيت خارجه مع الصباح، كملت نقيتها، كملنا دينا صوالحنا، نقيتها ورانا خارجين. Mais ما نكذبش على روحي ولا نكذب عليكم، كي عطاها لنا، عطاها لنا ثاني نقية، كما عطاها قيناها ثاني رديناها لها نقية. زعما عطاها لنا نقية ما شاء الله، زعما فيها كل شيء نقي كما كنتوا تشوفوا. قلت لكم هذيك هي الكوزينة ثاني، فيها كل شيء، واش تبغوا، واش كاين، واش تبغوا زعما وتستحقوا كاين. هذا الدار حاجة اللي ما فيهاش هي ال climatiseur، mais ال climatiseur زعما ما تقدروا ما تستغنوا عليه، parce que البرود عند ثم برود بزاف، زعما تحلوا تيقوا كاع، كاين courant d'air، كاين كل شيء. وزاد ثاني باش نقول لكم هذه جاية في بلاصة سموها الحداده. هي جاية في centre-ville تاع جيجل، يعني مشي على برا ولا لا، في centre-ville تاع جيجل، بعدا في الدخلة بلاصة سموها الحداده. شتا هي هاد الدار زعما بعيدة على البلايص اللي تحوسوا فيهم كيما كوتام، بومارشي، هادو هما اللي فيهم التحواس، بلايص فيهم التحواس، mais هادو بعاد عليهم. على هذيك زعما لازم لكم l'auto، لازم اللي يروح فيها ولا لازم طوموبيل، l'auto للبحر ولا لهاد البلايص تاع التحواس، ولا لازم. هي بلاصة جاية في centre-ville، mais بعيدة على البلايص تاع التحواس وبعيدة شوية على البحر. ال prix تاعها، بالك تسقسوا على ال prix، كل واحد وزعما الوقت اللي يكري فيها ولا شحال يقعد فيها. L'essentiel ما هي ما ديباسيش 450 الف. هذه هي، والى فيديو اخر باذن الله.